Maintenant, on va entamer le deuxième exercice تاع ال dorsaux, bien sûr. La prise تاعنا تكون prise neutre ولا تقولها prise marteau, hammer. هنا نخدمو soit زوجي هكذا ديو زوجي ولا فردي. فردي علاه نخدموه؟ كاين بزاف تشوف فردي في مواقع التواصل الاجتماعي، يوتيوب ولا تيك توك، ولا تشوف des champions يخدموا فردي. علاش يخدموا فردي؟ هي الفردي يخدموها en général soit كي يعيا l'athlète باش يكمل l'exercice تاعو، soit l'athlète عنده un muscle كبير على muscle في le même partie ولا même zone في ال groupe musculaire dorsaux ولا biceps ولا l'épaule ولا، alors يخدمها بالحبه هكذا باش تكون la concentration تكون كثر، باش il doit être plus concentré على كي يخدم زوجي. بصح كاين هما للزوج صحاح، يعني هاد ال deux mouvements ils sont tous les deux corrects. وشنو قلنا؟ نخدمو concentration هنا، ميتريزيو la vitesse تاعنا هنا، toujours ال bleu tempo 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3, le même principe les exercices اللي خدمناها من قبل. هاد le principe، هاد القاعدة هذه ما لازمش تخفى لكم، القاعدة تاع تمارين المقاومه. تمارين المقاومة ما يتخدموش هكذا هكذا، ما تدير والو، ماكش تقاوم. هنا راك تقاوم. هنا شوف المقاومة تاعك تكون هنا، هنا تريح contraction تاعك 3 ولا 2 secondes، من بعد تقاوم هنا. هنا راك تخلق في d'autres fibres musculaires, tu es en train d'endommager les fibres musculaires, parce que ما يخفلكمش كاين واحد القاعدة بزاف تعمت لهم الناس داخل la salle de sport: le corps تاعو يديفلوبا. le corps تاعك ما يديفلوباش داخل قاعة الرياضه، داخل ال gym. En dehors de la salle de sport لا يديفلوبا ويكبر. باش ب la récupération bien sûr، الماكلة المليحه المنظمه، و bien sûr النوم المنظم في وقته.